الخير. الكام يوم اللي فاتوا انتشرت بوستس كتيرة على حاجات ليها علاقة بالتراث الفلسطيني وحاجات ليها علاقة بأصله وجذوره. أنا عاملة لكم الفيديو ده عشان أحكي لكم على الكوفية الفلسطينية وليه هي رمز المقاومة وإيه معناها وبدأت إمتى وتاريخها كمان جه منين. الحقيقة إن الكوفية دي ليها كذا اسم. الكوفية دي بيتقال عليها شماغ، بيتقال عليها غترة، بيتقال عليها حطة، وبيتقال عليها كمان الكوفية. الكوفية دي منتشرة في كل الدول العربية تقريبا بأسامي مختلفة، يعني هنلاقي ان اسمها الشماغ في شمال الجزيرة العربية والعراق والأردن، هنلاقي ان اسمها كوفية في فلسطين وفي لبنان، هنلاقي ان اسمها غترة في الإمارات وقطر واليمن والبحرين. طيب تاريخها أصلا جه منين؟ الشماغ الاسم الأساسي كان الشماغ. الشماغ عموما هو عبارة عن قطعة قماش زي ما انتم شايفين كده، يا إما بتبقى من القطن يا إما بتبقى من الكتان، مربعة وبيتم تنيها عشان تاخد شكل المثلث، بتتحط على الراس او بتتحط على الكتف. الشماغ في اصله هو جاي من الكلمه السومريه اشماغ او اشساغ، واللي معناها غطاء الراس للكاهن العظيم. وقت السومريين والحضاره السومريه انتشرت جدا وازدهرت صناعه النسيج، وكان الكهنه بيلبسوا اللبس بتاعهم كان بيبقى ابيض في ابيض، وكانوا بيحطوا غطاء على راسهم اللي هو اسمه الشماغ ابيض، وبيحطوا عليه شبكه معموله من صوف الاغنام عشان بتمثل شبك صيد السمك في الاهوار. والاهوار دي هي منطقه او منطقه مسطحات مائيه بتغطي المناطق المنخفضه في جنوب العراق. اول حد لبس الشماغ اول ملك كان الملك ملك من السومريين، والكلام ده كان في 2112 قبل الميلاد، والملك ده كان معروف جدا بان هو ملك خير وعادل وبيحب شعبه جدا جدا. من بعدها الشماغ اتاخد من ان الملوك والامراء هم اللي بيلبسوه والكهنه، وانتشر لعامه الشعب وبقوا بيلبسوه. هقول لكم دلالاته. كل حاجه من الحاجات دي ليها معنى. يعني مثلا ده الرسمه دي بتمثل شباك الصيد في مياه الاهوار. الخط اللي موجود ده بيمثل الطريق التجارة اللي كان بيقوم بيها السومريين في الحضارة السومرية. اللي جنبه الشكل المتكرر ده عامل زي موج مياه الأهوار، وكل واحدة فيهم لو بصيتوا هتلاقوا ان هي عاملة زي ديل السمك، ديل سمك الأهوار. وده كان ليه دلالة عندهم انه ديل سمك الأهوار ده بيطرد الأرواح الشريرة. فكل حاجة من الشماغ بتفاصيلها هي ليها دلالة ومعنى. الشماغ بيجي باللون الأبيض في أسود وبيتلبس في أماكن معينة، بيجي باللون الأحمر في أبيض وبيتلبس في أماكن معينة، وكمان في الأخضر بيلبسوه طوائف معينة. فكل حاجة منهم ليها دلالة. طب إيه علاقته بقى بالمقاومة الفلسطينية؟ أو ليه هو ارتبط بشكل كبير الأبيض في أسود بالمقاومة الفلسطينية؟ ده لأن الفلاحين في فلسطين زي الفلاحين في أماكن كتيرة في الدول العربية كانوا بيستخدموا الشماغ ده أو الكوفية في إن هم يستخدموها وهم بيزرعوا الأرض، ينشفوا بيها عرقهم، يستخدموها في الصيف وفي الشتاء. ووقت الاحتلال البريطاني في فلسطين سنة 1936 لما بدأت حركة الثوار والفدائيين، كانوا دايما بيغطوا وشهم أو بيلثموا وشهم بالكوفية الفلسطينية، وعشان كده كانت قوات الاحتلال بتعتقل أي حد بيبقى لابس الكوفية دي. وكحركة مضادة من الثوار طلبوا من كل فئات الشعب ان هم يلبسوا الكوفية الفلسطينية دي علشان يبقى صعب على قوات الاحتلال ان هي تاخد او تعتقل كل الناس، فبقى بيلبسها الشيوخ والشباب والصغيرين والكبار، وكله بقى بيلبس الكوفية الفلسطينية. ياسر عرفات في القضية الفلسطينية كان دايما مرتبط بان هو لابس الكوفية الفلسطينية على راسه كرمز من رموز المقاومة والكفاح والوطنية والفلاح والسلاح في فلسطين. عشان كده الكوفية الفلسطينية هي من أهم علامات التراث الفلسطيني، واللي بالمناسبة حاولوا كتير أو في مصانع كاملة في بريطانيا وفي دول أوروبية كتير متخصصة في إن هي تنتج الكوفية الفلسطيني أو تنتج الشماغ بكل أنواعه بجودات عالية جدا، وبيحاولوا ان هم يسوقوا لها عندهم. وده اللي واخدينه في الاساس، ما ننساش دايما انه ده تراثنا احنا من بداية الحضارة السومرية.